فوقاهم الله شر ذلك اليوم فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. الله يفتح عليك يا ابني، ربنا يبارك لك يا ابني. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله.